مولفين تنمشيو ونطلوا عليهم، نديروا البركة ديالنا ونرجعوا في حالاتنا، وعين ما شافت قلب موجع. حنا بقينا دايرين معاكم النية تطبينا. أو حاجة وحدة اللي عجباتني في المنتخب هي هو قد ما ربح وماركا البيوت، قد ما انا كنعنق البنات اللي حدايا. كون دزنا لل demi-finale تقدروا تصفقوا، خذوا راحتكم، تحركوا الرش، حركوا الرش باش والله بقينا دايرين النية مع السي الركراكي، دير النية، دير النية، دير النية. واحد الدريه كثرت ما عنقتها في القهوه، كنت زدتو ال finale كون حملت مني، زعما الصراحة باش نكونوا واضحين. والله الا الحمد لله اللي ما دزتوش، ولكن صفقوا لي على السي الركراكي، صفقوا عليه، والله صفقوا عليه. والله عرفتي علاش؟ لان واحد الوقيته النية راه الفيفا كانت غديرها مع المنشطات، كان تيصحابهم بانه نوع من المنشطات، كل شيء دير فيه النية الا الزواج. البنات مساكن كيديروا النية كيطيحوا مع شي قلال النيه. وحق الله ديك النهار انا مشيت نخطب عند واحد.